معقول هارشا، ما رح أتردد أبداً إنه أهديكي هدية غالية. بعدين غير هيك نحن لسه أحوالنا كتير منيحة. سوبريا، مو جاي هريش؟ لا هرشا، ما حاسس حاله منيح، لهيك ما جبرته إنه يجي. بصراحة حسب معرفتي بهريش هو بدون هدية أكيد ما رح ينزل. انتو ما فيكن تتحملوا ضغط مصاريف زيادة على أي هدية، صح؟ أنوج هلأ بيكون عم ينتظرني، حتى ما قدرت اتصل فيه. ليش راجع اليوم بكير؟ وفري أسئلتك هلأ وتعالي معي يلا. بس لوين أخذني نارين؟ لازم أحكي مع أنوج ضروري، بيكون هلأ ناطرني. ايه؟ ليش لا تحكي تليفون؟ هي أخوكي صار عندك هلأ. أنوج؟ انبسطت بشوفتك. وأنا كمان. أنا اللي اتصلت بأخوكي مشان يجي لحتى يزورنا. حلو؟ يلا تفضل. رح اشتغل بينما انتو تشوفوا بعضكم شوي، ما خلصت شغلي. نارين. ها؟ شكرا كثير صهري. ورجيني هديتي لشوف. انسي. أنوج. طيب ماشي، رح أعطيك إياها. تفضلي، هي إلك. بتمنى تعجبك. كثير حلوة، شكرا أنوج. أنت بتستاهلي. بصراحة حسب معرفتي بهريش هو بدون هدية أكيد ما رح ينزل. أنتو ما فيكن تتحملوا ضغط مصاريف زيادة على أي هدية، صح؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.